Le 26 جونفي راهي 5 تاع الصباح دركا، راني رايح la cuisine دوكا باش نوجدو la préparation تاع العشاء تاع اليوم اللي هو العرس تاعي. وفي نفس الوقت راح يكون اليوم ال lancement تاع brand جديد من سلسلة هشام كوك، بصح ماشي من سلسلة المطاعم. هذا الخطرة راح يكون اسمه هشام كوك event، اللي متخصص في les événements، يعني عرس، عقيقه، fiançailles، فرح، تقدر تستفيد من خدمات هشام كوك event، وهما اللي يجوا يطيبوا لك العرس تاعك ويديروا لك كامل التحضيرات تاعو. راح تشوف وال brand هذا ما كاينش كامل في la stratégie، mais comme جا العرس قلت مادام انا حنطيب في العرس تاعي علاش ما نديروش هذا ال service يقدروا يكونوا كامل الناس يستفادوا منه. ويو هذه هي دوك يقول اليوم العرس ها راهي 5:30 تاع الصباح، normal واحد ينوض يصلي الفجر يقرا شوية قران يعدي يرقد يروبوزي، مازالني خدامي. سي يوسف، يوسف جودي مع الخير. يوسف عنده شهر ونص من الزواج. voilà déjà راني في الكوزينه، رانا ديمارينا هنا الشوربة والمتوب، راني عليه شمرانه تاع الشوربة كبار وشمرانه كبار تاع المتوب تاع la viande les morceaux، وهنايا la viande hachée راهي تكون mais راح يكون salade حميص شوربة بالبوراك متوب واللحم الحلو. هذا الفجر نديرو pause خفيفة راح نصلوا الفجر ونعاودو نكملو نطيبو. انا دوكا مع البوليس تاع la viande hachée متوم الشبيبة يعيطولي. bon كملنا طياب تاع الشربه والمتوم، les préparations تاع البوراك والحميص، دوكا بقاو les salades هذوك في salle de dîner، تسمى دوكا نديبلاسيو كلش salle de dîner وراح يكون العشاء وتماك نكملو les préparations. النهار تاع اليوم الله يبارك بسم الله ما شاء الله، الشباب الشميسه السماء صافية الله يبارك، وكملت كامل شغالات، دوك نروحو للدار نصلوا الظهر. bon كملنا طياب تاع الشربه والمتوم، les préparations تاع البوراك والحميص، دوكا بقاو les salades هذوك في salle de dîner، تسمى دوكا نديبلاسيو كلش salle de dîner وراح يكون العشاء وتماك نكملو les préparations. النهار تاع اليوم الله يبارك بسم الله ما شاء الله، الشباب الشميسه السماء صافية الله يبارك، وكملت كامل شغالات، دوك نروحو للدار نصلوا الظهر نلبسوا ال costume. وديما les cortèges شكون اللي راهم معروضين اللي عيطولي parce que انا كنت ندير وحدي العشاء بالجمعة، شغل تاع الحباب هكذايا، ما حبيتش ندير حاجة كبيرة خلاص، انا كيما يقولوا درت من قبل، والمراة العرس تاعها تما اليوم، ومن بعد قلت بالجمعة للحد ما كاش différence كبيرة، خليني ندير كلش بالحد تما نزيد la quantité والمعروضين يجوا بالحد. بصح اللي عرضتهم ما كاش، اللي عيط يقول لي وقتاش تعرض نقول له روح، بصح نعيط لواحد نقول له روح راك معروض ما ريحتش، والله ما ريحت ما نكذبش عليكم، وشحال تعرض شحال تخلي، donc اللي عيط قلت له روح directement للصاله وخلاص. ما شاء الله الله يبارك. محمد افضل بيا الله خليك حط علي على بالك راك حطه كذا شوف محمد راك تهبل راك حط الله يبارك ما شاء الله. c'est bon بسم الله ما شاء الله الله يبارك. محمد حنوني محمد انا لهنا دوكا كيما سطا تاع حراش كنت نتلاقاو كامل لهنايا وديما cortège بسم الله على بركة الله. احب ندير شوية طرطايقات دوك نديرو طرطايقات. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتكم انشغالات امرأة جزائرية. كما رانا نشوفوا من عرس هشام كوك، هذا هو العشاء اللي كان اليوم في عرسه تحت اشراف الشيف سليمان، طبعا غني عن التعريف. هذه هي العشاء اللي كان دارو اليوم. هشام كوك في عرسو. نقولوا الف الف مبروك، العاقبة للذريه الصالحه. ما تنسوش تخلونا رايكم في التعليقات. مبروك عليك هشام. الله يسلمك، بارك الله فيك. العقوبة للذرية الصالحة ان شاء الله. ان شاء الله ربي يحفظك. يعطيك الصحة. الله يسلمك. صح. لاباس هاك هذه توري من عندي. يا خويا مبروك عليك، كلشي مبروك، عقبال ما اكثر ان شاء الله وبدريه الصالحة. وي صاحبي الراشي يا وي. في الدنيا هذه ماشي محال باك يخرج الصباح ربي ويخدم حتى لليل ويدخل retard، والتعب هذا مع الوقت ياثر عليه في النفسية تاعو. بصح نهار يقدروا ربي انه يشري بهذاك التعب تاعو حاجة شابه للزوجة تاعو ولا وليده. حتى الزواج واحد ما يعيشهاش خطره في حياته، عيب واحد يعيش. هو.